أطلب منكم مساعدتكم الخير. طبعا أدري إن صوتي متغير ومزكم تعبانه، بس أقول لازم أنزل. فأبي تحلون لي ذي المشكلة لأني ما أعرف كيف أحلها يعني. ساعدوني شوية بس مثلا ما أساعدكم على الأشياء دي. مثلا بشحن ليتر ما أدري وش، بس أتوقع إنه ما راضي يشحن. شو أسوي؟ بليز حل واحد بس.